اليوم غنشبروا طريق لميامي، سوف نعيش تجربه جديدة وسوف ناخذكم معنا. غنشارجيو الطوموبيل وديك الساعة نشبروا الطريق ان شاء الله. نيبيره المتحركة، فريسة، فروماج، بايطات، مطيشه، مايونيز، الحليب، الماء. وهاد النيبيره المتحركة شنو خصها؟ خصها واحد ال sac د الثلج. دابا غنمشي نشري واحد ال sac د الثلج ب 3 دولار وغيديبانيك واحد يومين. هيا بينا. مشينا. مشينا. غنباتو واحد الليلة في واشنطن دي سي قبل ما نكملوا ميامي، ومن نيويورك لواشنطن دي سي عندنا 5 سوايع د الطريق. Snack time، كرموس. خصنا نوصلوا قبل ما يطيح الظلام باش نوجدوا الخيمة فين غنعسوا. امينه جات كتفش على القص. Time for chips. عندها ديك بحال كازم ديال علي بابا، هي كتخشي يدك كطلع شي حاجة. Oh là là. اوه. Okay. رجعت تبغى عاود. Pepperoni. Good. Good? Try. Good. Yummy. الدراري وصلنا. ميلاني فاين الدراري؟ على سلامتنا. غنوجدوا الخيمة قبل ما يطيح اللاس، ديك الساعة نوجدوا العشاء. أنا منزلنا لهذه الليلة. Ta-da. الشي بدا كيتنفخ، هادشي راه مخايط تنفخوه. الدراري هكاما هادي باش نغطيو، هادي البطانيه الثانية. الدراري طاح سلاس، نوجدوا العشاء. جبنا معنا الضوء. ميلاني كتشتري على مطيشه وبصل. جبرتيهم؟ Got 'em. قليل من الملح وقليل من الابزار. Smells good. غنزيدو معاهم بطاطا، نجربو هادشي كيفاش خرج. It's a little windy. كنبان بحال بصح camping وكذا، عمري في حياتي ما عملت اول ليلة camping في حياتي. نرجعوا اللي بدينا له. سلس الخاوه في هاد البلاصة عاصم كيبان والو. لا باش جبنا معانا العشاء غاز واعر. غنمشيو نتسكاو شي حاجة باش نفيقو بكري، غنمشيو نشوفو البيت الابيض غدا في الصباح ان شاء الله، ونكملو الطريق لميامي. نتلاقاو غدا ان شاء الله، ليلتكم سعيدة، باي. See you tomorrow. Bye. دراري صباح الخير. الريح كنا هاد الليلة هادي هنايا. دابا 8:30 نوضو ندوشو نوجدو فطور نكملو الطريق. فطور. قهوة. قهوة. نعملو قهوة ديال طاليانوس، عمرنا الماء وغنزيدو قهوة. دابا نردو لهادي. نعملو شي حاجة د الزيت. دابا غنزيدو شي حاجة د البصل وشي حاجة د المطيشة، شي حاجة د الملاح، شي حاجة د الابزار. ها بلاصة camping، عندك الطابلة، عندك العافية هنا إذا بغيتي تشعل العافية، الطوموبيل مباركي هنايا، والطواليت راه هو في كاين الليل والدوتشا. الثمن د الليلة هنايا في هاد ال camping هذا 20 دولار من الليلة. جبنا معنا بايطات. غنعملو شي حاجة ديال بابيروني. Looks good. It smells good. نزيدو بايطات. نزيدو دابا ديك ال fromage، شوفوا قهوة فيه وصلت. اوه okay. قيسوا البيطاس والترميله بسم الله. Let's see how you did. نعم. عاد. Wow. 10 out of 10. نقلب لكم الكاميرا تشوفوا المنظر اللي كنشوفوا حنايا دابا من هنا. انه منظر خلاب، الغابة، الطبيعه، السكات. الفطور جا عالمي، واحد بصله، نص مطيشه، 5 بيضات وشي حاجة fromage. واسينا جبتي فطور عالمي. بصل؟ No، بصله it's one and بصل it's a lot. ودرس في اللغة العربيه. غنجمعوا من هنايا نسكسفوا شي حاجة وغنشبروا الطريق، غنمشيو نشوفوا واشنطن دي سي، نشوفوا كيفاش عامله واشنطن دي سي. ديك الساعة نشبروا الطريق لميامي. الرحلة مستمره. بدلنا pilote اليوم، ميلاني في مركز القياده. دراري مرحبا بنا وبكم في واشنطن دي سي. راه ديك الدار هذيك هو البيت الابيض. كنسمع ال White House، White House، وغير دار بايطه، فهمتي؟ ماشي زعما شي حاجه، دار صغيرة ساكن فيها اوباما، كان كيسكن فيها اوباما، دابا كيسكن فيها ديك خنايا اخر. غنمشيو نضربوا باسي ونشوفوا كيفاش عامله تما الدنيا، ديك الساعة نشبروا الطريق. هذا جا عمل لهم الخيمة هنايا، الخاوه متظاهر حدا البيت الابيض. عندك جوج بلايص باش تشوف هذا البيت الابيض، عندك اما من هاد الجهة هادي وتقدر تمشي تشوفها من جهة اخرى، واذا بغيتي تشوف اكثر خصك تدخل داخل، خصك تخلص، كتعمل ال tour داخل، كيوريوك الجارده وكذا واللعيبات، ما عرفتش شحال كتخلص. المهم كتدخل كضرب باسي وتخرج. كلشي مبلوكي هنايا حدا البيت الابيض، بوليس فين ما مشيتي غتجبرو. هذه الجهة اخرى راه واحد خانه الفوق، واحد بوليسي واقيلا في الراس ديال ديك البيت الابيض. وهنا يتواجد تمثال واشنطن. واشنطن كان اول رئيس ديال الولايات المتحدة الامريكية. ملي كانت ال révolution ضد ال British كان حارب ضدهم، ديك الساعة قالوا عرفتي نعملوا واشنطن في الرئاسة، وعملوه رئيس، وعلى داك سماو هاد المدينة بواشنطن. شي حاجة التاريخ والجغرافيا الله يرحم يماكم. واذا طلعنا نيشان غنجبروا التمثال ديال ابراهيم لينكولن. دابا انا عامل فيها استاذ ديال الجغرافيا والتاريخ، ولكن هاد التاريخ والجغرافيا هنايا كنترجموا السلام، فهمتي؟ الدراري وصلنا لل memorial ديال ابراهيم لينكولن. هاد الدراري خدام على راسه. اصحاب militaire الخا. These would all be used by just regular line units. All that upper echelon guys. الدراري نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم، وتكونوا كوستيو معنا يومين الاولانية من الرحلة مزيانه. نتلاقاو في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله. تهلاو في راسكم. Bye guys.